التشخيص يجعل الشخص المصاب على وعي بصعوباته وسببها، كما أنه يخلق نوع من التفاهم بين الشخص وبين من حوله سواء كانوا أقارب أو مدرسين، لأن عندما يكون من حولك على دراية بهذا التشخيص، هذا يسهل التعامل، يسهل مساعدة الشخص المصاب بالتكيف للظروف المحيطة، كما أننا يمكننا أن نكيف المتطلبات ونقدم الدعم المناسب. بعض التشخيصات أيضا مثل اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه يكون للمصابين بها الحق في دعم معين من المجتمع ومن الدولة. من حقهم الدعم عن طريق التأهيل والصحة، كذلك لهم فرصة في تناول العلاج الدوائي لمساعدتهم في التعامل مع أعراض فرط الحركة ونقص الانتباه. الدعم والتكيف مهمان جدا لتجنب المواقف التي لا يستطيع الطفل التعامل معها، وكذلك للحصول على مساعدة لإيجاد استراتيجيات للتعامل مع الصعوبات والتدرب عليها. هذا يجعل الطفل يشعر بالنجاح ويشعر باحترام للذات، وهذا يوفر أساس جيد للمستقبل. إذا لم يتم تقديم الدعم، فهناك خطر أن يفشل الطفل في المدرسة أو يفشل في العلاقات الاجتماعية، وهذا يترتب عليه صعوبات نفسية واجتماعية في وقت لاحق من العمر. من أجل تشخيص إصابة الشخص بفرط الحركة ونقص الانتباه، يجب أن تكون الصعوبات موجودة قبل سن 12 عام، أن تستمر لبعض الوقت، أن تظهر في بيئات مختلفة، وأن تسبب عقبات رئيسية أمام العمل أو النشاط اليومي. في حالة الأطفال الأصغر سناً يجب أن تكون الصعوبات كبيرة وتنحرف بشدة عما يمكن توقعه من الأطفال الذين في نفس المرحلة العمرية. غالباً ما تكون المدرسة بالتشاور مع أولياء الأمور هي من تقوم بإحالة الطفل إلى البوب، المؤسسة العلاجية لعلاج الأطفال المصابين بفرط الحركة ونقص الانتباه. تقوم المدرسة بإجراء تقييم للصعوبات، ويقوم الآباء والمعلمون بملء نماذج للأسئلة وإحصائيات حول نشاط الطفل ليتكون صورة عن نوعية نشاط الطفل وعمله الوظيفي في المنزل وفي المدرسة. كذلك تقييم حالته النفسية، مستوى النضج. حينما تتم كل هذه الإحصائيات، يتلقى الطفل طبيب المدرسة، ثم يتم استدعاء الأسرة إلى البوب بحيث يقومون بإجراء لقاءات تقييم يجيب الأطفال فيها والآباء عن مجموعة من الأسئلة، كما يتم اختبار مستوى ذكاء الطفل. وفي النهاية يقابل الطفل والأسرة طبيب استشاري أو متخصص في أمراض النفسية والعصبية ليتأكد من حال وجود أمراض وراثية أو حالات مشابهة للطفل، كما يتم الفحص الطبي والنفسي للطفل. وكل هذا يهدف إلى التأكد من أن أسباب فرط الحركة ونقص الانتباه والصعوبات فيهم راجعة إلى لا ترجع إلى أي سبب آخر مخالف لطريقة عمل المخ. يصاب بعض الأهالي بالقلق إزاء حصول أولادهم على التشخيص، ولكن ينبغي التنبيه أن حصول الطفل على التشخيص يوفر له الفرصة لتلقي الدعم والعلاج المناسب، كما يتيح للوالدين إمكانية الحصول على التعليم والتدريب لمعرفة كيف يمكنهم مساعدة أولادهم في الصعوبات التي يواجهوها في الحياة اليومية. بالنسبة للأطفال، تلقي التشخيص في وقت مناسب يقلل خطر الفشل في الدراسة والفشل الاجتماعي والإصابة بمشاكل صحية نفسية أخرى كالقلق والاكتئاب، كما أنه يكون وسيلة لحماية الطفل من الانجذاب إلى بيئات أخرى خطيرة مضرة قد توصل به إلى التعامل مع الكحوليات أو المخدرات أو الجريمة في سن لاحق.